أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي من حرج فيما ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله وكان أمر الله قدرا مقدورا. الله أكبر. الذين يبلغون رسالات الله أكبر. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا. الله أكبر. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا. الله أكبر. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. الله أكبر. وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول
كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. الله أكبر. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. الله أكبر. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله أكبر. وكان الله